كتبنا الصمدية الشريفة بهذه الطريقة الرائعة. طبعا قل هو الله أحد الله الصمد لم نزلنا نزول، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نلاحظ هذا الموضوع الهام من البداية حتى النهاية. قل أحد، خلاص، قل أحد، لا تقول اثنين، لا تقول ثلاثة. الصمدية الشريفة سورة الإخلاص قل أحد. إذا مشينا بهذا الشكل، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. طبعا قل هو من تابع الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. إذا نكمل هذه الأسطر بهذا الشكل الرائع. لكن الشيء الأروع عندما نقف عند أي كلمة أمامنا سهمين، إما نتابع السطر أو ننزل إلى يعني بالعمود ولا نتحرك على السطر. مثلا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اتبعوا أي طريق أسهم تشاءوا، في كل الحالات سينتج معكم الصمدية الشريفة وخلاصة قطعا قل أحد. إذن 1 زائد 1 يساوي الواحد بعد سرعة الضوء، وهذا يثبت الصمدية الشريفة اللي هي سورة الإخلاص، وكتبناها بهذا الشكل الرائع. نأمل يعني عن هذا الموضوع أن يصبح لوحات وتوزع في المساجد في البيوت كذا بهذا الشكل الرائع.